السلام عليكم فراشاتي، مرحبا بكم في قناتي رحمة cuisine الوصفات. ان شاء الله تكونوا لاباس وصحتكم ملاحة. وصفتنا النهار اليوم مثلثات الطاكوس، وصفه سهلة وخفيفة والبنه تاعها بنه عظيمة. بالنسبة للمقادير اروحوا نشوفوا المقادير تاعنا. في مقلة 3 مغارف كبار زيت، 30 الف دجاج مرحي، شوية صوص الباربيكيو، شوية صوص الكاتشب. تقدر تستغني عنهم، mais هي دما les sauces يعطيوها طراوه، الدجاج يجينا طري. مغرف صغير على موطارد، 3 سنيات توم، الدجاج يحب الثوم ولا موطارد. بالنسبة للتوابل درت عكري حار، شوية فلفل كحل، زنجبيل وكركم، توابل تاع الدجاج الكاري والشاورما، يعطيوهم كيف كيف بنه. mais حطوا كمية قليله خلا على راس المغرف ونحطوها فوق النار مع التحريك المستمر على نار متوسطه حتى يطيب لنا الدجاج. بالنسبة للكميه هذه حتعطيني حنقسمها انا عزوز، يعني درت 15 mille برك، نتوما اختياري تقدروا ديروا 30,000 وعطيتكم كمية اكتر. انا 15 mille 15,000 تاع الدجاج جابت لي 5 كعبات مثلثات الطاكوس، ما اكتفيت غير بدي. النص الثاني حنستعمله في استعمال اخر. نحطه في صحنه كبيرة، حنزيدو 3 مغارف كبار فروماج طري، لازم يكون طري باش يجينا الطاكوس تاعنا ماهوش ناشف، يجينا طري من الداخل. درت 3 مغارف كبار، كمية من المعدنوس، كمية من الزيتون الاخضر مقطع مكعبات، درت بصله قطعتها شرائح، بصله متوسطه الحجم درت لها شوية سكر وكرملتها في شوية زيت. كي تكرمل وتدبل راح نحطها فوق الخليط تاعنا الاول، ونزيدو هريسه، نزيدو كمية من البطاطا مقلية اللي قطعتها مكعبات وقليتها من قبل. كما قلت لكم هنا الحشوه تكتفيو باش تحبوا، mais هكا راح تجيكم بنينه. تقدروا تزيدوا المايونيز، تقدروا تزيدوا الكاشير، crème fraîche، كيما تحبوا. هكا اكتفيت وجاتها بنينه ومشمخه، نقول لكم مشمخه هكا تجيكم ماهيش ناشفة. وبالنسبة la marque تاع طاكوس هذه هي la meilleure، رخيصة خلاها ب20,000، ما تتقطع ما تتكسر، تجي تقفلي الورقة تاعك ما تتشقش خلاه، وطريه خلاه وخفيفة الورقة ماهيش معجنه. نقسم الورقة تاعنا على نص، انا درت نص، درت منها 5 برك خاطر حبيت غير ندير 5. la sauce تاعنا الثانية شوية petit suisse امير مع الهريسه، وهذه هي la sauce تاعنا. نجيب الورقة تاعنا نص ورقة نطبقوها كما تشوفوا، كما نديروا الصامصه، la sauce الحشوه، وعمروا الحشوه باش تجيكم معمره، وقفلوها كيما الصامصه كيما تشوفوا في الفيديو هنا، ساهله ماهل. في الاخير ديروا شوية صوص وقفلوهم في مقلة ولا في ال paneuse، حمروهم مليح. وهادو هما المثلثات تاعنا خفاف، تقدروا ديروا معاهم soupe تجيكم بنينه لدرجة ما تصوروش. وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنساوش ديروا لي abonner و j'aime وفعلوا الجرس ما يوصلكم كل ما هو جديد. واذا حابين وصفات سهلة وخفيفة اروحوا الانستغرام تاعي اللي اسمه Cooking by رحمه. bye bye.